فلهذا نعاود نوصيكم، يعني le rôle ديالكم اولا تكون bien sûr تكونوا حاضرين في البرلمان. تكلموا الاخوان بانه كاين مشروع قانون الماليه، كاين الدفاع على ما قامت به الحكومة والشرح، كاين الطلبات ديالكم كذلك في المناطق ديالكم. donc خص حضور اللي هو يكون قوي، ولكن en même temps ما تنساوش انه اللي جابكم لهنا هو المواطن. هذاك خصكم تشرحوا ليه اش درتو، وحتى اللي ما درتوش خصكم تشرحوا ليه علاش، واللي يمكن ما درتوش دابا ديروه في المستقبل، ها كيفاش غادي نديروا ليه في المستقبل. وكلمه كبيرة اللي جات كذلك في خطاب صاحب الجلاله هي التسريع. donc السادة الوزراء مطلوبين باش يسرعوا، والحكومة مطلوبه باش تسرع يعني المشاريع اللي عندها وتخرجهم للميدان. وخصكم تخرجوا للميدان السادة الوزراء، السيدات والسادة الوزراء، وتلاقاو بالناس وحلوا المشاكل الناس وسمع الناس. وإلا حليتي غير مشكل على 10 برافو عليك، فهمتي؟ donc.